الأحداث كلها بتتغير بسرعة للتمهيد لفتح القدس. صلاح الدين قدر يستعيد الشام ويقبض على غموشتكين، وبكده أصبح مصر والشام دولة واحدة. فهل دي هتكون نهاية غموشتكين؟ أعتقد كوكبور هيقضي على غموشتكين، وبكده قدر ينتقم منه بعد اللي عمله طول السنين اللي فاتت، وكان السبب في أسره. من ناحية تانية يا أصدقاء، اللورد غي أصبح على بعد خطوة من عرش القدس، ولكن الأمير بلدوين قرر يعزله من قيادة الجيش. فاستعان اللورد غي بالبابا واختطف الأمير بلدوين علشان يفضل في قيادة الجيش، وكمان يكون حاكم القدس بعد اختفاء الأمير بلدوين. أما بالنسبة لمعسكر الشام ومصر، فالسلطان صلاح الدين عازم على فتح القدس، لكن الأمير بليان بيبلغه إنه هيفضل حامي القدس وهيدافع عنها مهما حصل. كمان الشاتيوني وقع أسير لصلاح الدين، وده معناه إن الأمير بليان سلم الشاتيوني لجنود صلاح الدين. فهل هيتم القضاء على الشاتيوني؟ أعتقد الكونتيسة ميلا هتحاول تخطف الصالح إسماعيل، وفعلا هتنجح في ده، وهتطلب الإفراج عن الشاتيوني مقابل الصالح إسماعيل ليتم تأجيل القضاء على الشاتيوني. بكده نكون وصلنا نهاية الفيديو. نشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.